ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المتتبعين، إذا درسنا لهذا اليوم هو خاصيات مشتركة لحيوانات لاحمة. إذا قدمت خديجة لقطة تفاحة ولحما، ولاحظت أن القطة أكلت اللحم وتركت التفاحة. إذا هنا خديجة قدمت لقطة تفاحة ولحم. إذا ماذا تفضل القطة؟ فضلت أكل اللحم. إذا هنا اللحم لأنها من الحيوانات اللاحمة، يعني التي تفضل أكل اللحوم. إذا هنا كسؤال تقصي، ما هي الخاصيات المشتركة؟ إذا في ماذا تشترك هذه الحيوانات اللاحمة المشتركة للحيوانات اللاحمة؟ إذا هنا علامة استفهام. إذا هنا بعض الخاصيات هي أنها تتناول أغذية. إذا تتناول أغذية من أصل حيواني. إذا العكس ديال الحيوانات العاشبة من أصل حيواني. إذا الحيوانات العاشبة تأكل أغذية من أصل نباتي، في حين أن الحيوانات اللاحمة تأكل أغذية من أصل حيواني. إذا تتوفر أيضا على ماذا؟ تتوفر على أنياب، يعني العكس ديال الحيوانات العاشبة التي لا تتوفر على أنياب. إذا هنا سؤال أول، أضع في خانة كل لاحم الحرف المناسب. إذا كما شفنا الحيوانات العاشبة هناك بعضها الذي يأكل العشب، والبعض الآخر يأكل الثمار، في حين أن البعض الآخر يأكل الحبوب. كذلك الحيوانات اللاحمة بعضها تأكل الحشرات، يعني حشرات أخرى، يعني مثلا نحل أو جراد. بعضها يأكل الأسماك، والبعض الآخر تأكل حيوانات أخرى. إذا مثلا هنا في الصورة الأولى عندنا بلشون يلتهم غذاءه. إذا هذا عبارة عن طائر، وماذا يلتهم؟ إذا يلتهم الأسماك، إذا فهو آكل للأسماك. إذا هنا نديرو باء. أسد يتغدى. إذا الأسد يتغدى على حيوان آخر، فهو يأكل حيوانات أخرى. إذا هنا جيم. وزغة تمسك بجرادة. إذا جرادة هي تعتبر من الحشرات، إذا فالوزغة هي من آكلة الحشرات. إذا ألف. ثم عندنا الذئب يمسك بفريسته، فهو يأكل حيوانات أخرى. إذا وهنا سوف نضع حرف جيم. لاحظوا هنا أتمم الجملة بما يناسب من بين الكلمتين التاليتين: حيواني نباتي. إذا تتغذى اللواحم بأغذية من أصل، إذا ما غاديش نقولوا نباتي ولكن من أصل حيواني. دائما الحيوانات اللاحمة هي تأكل أغذية من أصل حيواني، والحيوانات العاشبة تأكل أغذية من أصل حيواني. لاحظوا هنا لدينا جمجمتي حيوانين لاحمين. إذا الجمجمة الأولى هي جمجمة قط، والجمجمة الثانية هي جمجمة نمر. لاحظوا هنا في الجمجمة، إذا لدينا هنا ماذا يوجد هنا؟ إذا دائما هنا أضراس. إذا لاحظوا أضراس توجد في الفك السفلي كما توجد في الفك العلوي أيضا. لاحظوا أيضا لدينا هنا أنياب. لاحظوا الأنياب كيف هي. الأنياب بالمقارنة مع الأضراس ومع القواطع هي طويلة وكيف هي وحادة. إذا فهي الأنياب هنا أيضا لدينا أنياب. هناك أيضا قواطع. لاحظوا القواطع كيف توجد. هنا قواطع اللي هي صغيرة بالمقارنة مع الأنياب ومع الأضراس، هنا قواطع صغيرة. إذا جمجمة النمر لديها قواطع، وأيضا جمجمة القط لديه أيضا قواطع. إذا أتعرف الخاصيات المشتركة بين أسنان القط والنمر، وأتمم الجملة أسفل بما يناسب: منشارية، طويلة، صغيرة، حادة. إذا لاحظوا بالنسبة للخاصيات المشتركة هم يشتركون في جميع الخصائص، فهم يتوفرون على أضراس، على أنياب، وعلى قواطع. إذا أنياب اللواحم. إذا هنا كنهضروا على الأنياب. كيف هي الأنياب؟ إذا الأنياب طويلة. إذا أول خاصية هي أن الأنياب طويلة، وكيف هي؟ لاحظوا كيفاش دايرة، تكون حادة وحادة. أضراسها لاحظوا كيفاش دايرة. الأضراس ديالها دايرة بحال شي منشار. لاحظوا كيفاش دايرة هنا،
كيف جاية يعني فيها بحال هاد التموجات، يعني أضراسها منشارية. منشارية. وقواطعها كما قلنا قواطعها صغيرة. اتفقنا؟ إذا نمشيو للصفحة الموالية. أحدد دور الأسنان لدى اللاحم بكتابة كل رقم في الخانة المناسبة. تقطع اللحم، تكشط اللحم، تمزق اللحم. إذا القواطع، عندنا القواطع ماذا تفعل؟ القواطع تكشط اللحم، يعني متى يكون اللحم على العظم فهي تكشط، يعني تسحب ذلك اللحم من العظم. إذا فالقواطع تكشط اللحم، وبذلك نوضع لها رقم 2. إذا دائما القواطع ملي كيكون اللحم قلنا أنه لحم يعني ممسك في العظم، هنا القواطع هي التي تقوم بسحب ذلك اللحم من العظم، إذن فهي تكشطه. أنياب، الأنياب بما أنها طويلة وحادة فهي تقوم بتمزيق اللحم، إذن فهي تمزق اللحم، بذلك سوف نضع رقم 3. في حين أن الأضراس بما أنها منشارية فهي تقطع اللحم، وبالتالي نوضع لها رقم 1. إذا لاحظوا، أملأ الفراغات بما يناسب. مكيف، أنياب، كامل. نظام أسنان اللواحم كيف هو؟ نظام كامل. علاش كامل؟ كنا كنقولوا أن الحيوانات العاشبة نظامها غير كامل لأنها لا يوجد لديها أنياب، في حين أن الحيوانات اللاحمة هو نظامها كامل، نظام أسنانها كامل لأن عندها قواطع، عندها أسنان، عندها قواطع، عندها أنياب، وعندها أيضا أضراس. إذا لوجود قواطع وأنياب، إذا وأنياب وأضراس. وهو كيف هو؟ وهو مكيف. إذا هو مكيف مع الغذاء اللي كتاكل الحيوانات اللاحمة اللي هو اللحم. إذا مشو نستنتج، إذا تتميز اللواحم بخاصيات مشتركة، منها تناول أغذية من مصدر حيواني. نظام أسنان كيف قلنا كامل لأنه كيتوفر على أنياب، ومكيف مع النظام الغذائي اللاحم. بما أنها تتناول اللحم فنقول أنها حيوانات لاحمة. يتميز بوجود ماذا؟ طويلة وحادة. إذا اللي قلنا طويلة وحادة هي الأنياب، بوجود أنياب طويلة وحادة. لماذا؟ دور الأنياب قلنا هو تمزيق اللحم، لتمزيق اللحم. منشارية، إذا المنشارية قلنا الأضراس، أضراس منشارية. إذا الأضراس ماذا تفعل؟ تقطع، إذا لتقطيع اللحم. ثم قلنا ماذا بقي لنا؟ قواطع، ثم قواطع صغيرة تكشط اللحم. إذا هنا هو عندنا مصطلحات اللي خاصنا ضروري نبقاو عاقلين عليها. لاحم دونك كارنيفور، دونك هنا قواطع انسيزيف، أضراس مولير، أنياب كانين، قطع كوب، تمزيق ديشيرمون، نظام أسنان دونتيسيون، مكيف أدابتي. دونك هنا غادي نمشيو لأستثمر. J'écris sur l'étiquette le régime alimentaire de l'animal dont le crâne est représenté par la figure suivante. Le crâne يعني الجمجمة، يعني هنا غادي نقولوا النظام الغذائي لو ريجيم اليمونتير، يعني واش هو لاحم أم عاشب. لاحظوا هنا اش كنلاحظوا؟ وجود الأنياب. إذا من نلقى أن الأنياب أنا نعرف أنه لاحم، إذا هنا غادي نقولوا أنه كارنيفور ماشي herbivore. Donc carnivore لأن وجود الأنياب. Donc B, je justifie ma réponse en mettant une croix dans la case convenable. Ces canines يعني أنيابها sont pointues يعني حادة. Et ces molaires هما الأضراس sont longues. واش الأضراس هنا طويلة؟ دونك لا، دونك حنا الأضراس راه قلنا كيفاش داير الشكل ديالها، اللي طويلة هي الأنياب. Ces canines sont pointues يعني أنيابها حادة، sont pointues يعني حادة. Et ces molaires sont tranchantes يعني molaires هما الأضراس منشارية، tranchante يعني منشارية. إذا هنا الجواب هو الثاني.
اذا كنتمنى ان الدرس يكون واضح، وكنتمنى دائما انكم تدعمونا باشتراك باش تستمر القناه دائما في تقديم جديد. وشكرا دائما على المتابعه ديالكم.